عسلامة. مرحبا بالناس كل عسلامة. عسلامة. إذا فما شكون يسمع فيا جاوبوني en commentaire. عسلامة. مرحبا يا جوهر. شكون آخر يسمع فيا؟ عسلامة أكرم. عسلامة. نستناو شكون يدخل معنا آخر. واضح الصوت؟ هايل. يعيشك يا جوهر. تصويرة واضحة، كاليتي واضحة. apparemment ستريمينغ قاعد مازال يلانسي على الباج، دونك نستناو شوية حتى يخلطوا علينا اللي باش يحضروا معنا في الويبينار اليوم. أهلا سلوى. أهلا أكرم مرة أخرى. هذايا فيراج أجريهاب. مرحبا. عسلامة أسماء. عايشك. فما شوية ديكالاج. هي البرشا كاليتي سوبر. فما شوية بركة ديكالاج بارابور لي كومنتير، دونك يلزمني نستنى شوية التفاعل متاعكم كي نبدا نحكي. دو مينوت، ما تقلقوش، اقعدوا معنا 2 مينوت حتى يخلطوا علينا اللي مازالوا ما جاوش. باش الكاليتي سوبر، الصوت هايل. صباح النور أمينة. سامحوني على حس المرمى اللي قريبة مالوغوزمون. هذوكم لي ويبينار، وحتى في البريزونسيال في لي فورماسيون هذيك مشكلة نلقاوها ديما. إن شاء الله ما تقلقكمش. إن شاء الله صبر يوصل الحاجة باهية يا جوهر. باهي توا نص نهار ودرجين نبداو. لو طون اللي نقدم لكم شنو باش نحكيو اليوم، نقدم روحي يكونوا خلطوا علينا عباد اخرين انتريسي بالتيم نتاع اليوم اللي هو l'innovation agricole de l'idée de projet vers l'agriculture de demain. الويبينار هذايا في اطار لا جورني مونديال دو لونتربرونيا اللي نظمها في تونس
l'Institut des chefs arabe des chefs d'entreprise l'IACE ومعاه شريك الأساسي نتاعو تمكين اللي هو قدم لكم شوية تمكين شنو هو c'est un consortium d'experts de formateurs engagés كل واحد في مجاله باش يخدم démocratisation de l'entrepreneuriat وباش يخدم التغيير المجتمعي في الجهات التونسية الكل. أنا أمية ماجري للي مش جاي من أجري هيلب وما يعرفنيش. أنا دكتورة وإنجنيور في العلوم الفلاحية. زادة أنا مكونة في الانتربرونيا مختصة في الأجري بزنس. يعيشك يا أسماء. ونمثل تمكين شبكة المكونين اللي كما قلت لكم انجاجي باش يخدموا التغيير المجتمعي من مجالي انا الفلاحه بما اني مختصه في الاجري بزنس والديفلوبمون دي كومبيتونس لونتربرونيا في الفلاحه. باهي وزاد جو سوي مانجر دو بروجي دونك باش نحكي لكم شويه على حاجات اللي هما من تجربتي الخاصه في المانجمنت. صباح النور يعيشك يا محمد. باهي دونك علاش اخترت اليوم باش نحكي لكم على الانوفاسيون. شنو اهميه الانوفاسيون كو سوسوا في الفلاحه والا في غير الفلاحه. انا خرجت من ملاحظه عملتها في عائلتي تجربه خاصه. عندي شكون في العائله قرا عمل فورماسيون كان فما دبلوم 40 سنه التالي اسمه ستينو داكتيلو اللي قراو القرايه هذيا الكل مش الكل فات الجينيراسيون الاخرى اللي قرات القرايه هذه ما خدموش علاش مش على خاطر فما بطاله الوقت هذاك 40 سنه التالي تقريبا ما كانش فما البطاله اللي عندنا اليوم. ما خدموش على خاطر وقت اللي تخرجوا يلقاو اللي الخدمه نتاعهم تنحات ما عادش موجوده في سوق الشغل جمله ما عادش موجوده حاجه اسمها الا راقنا. وقت اللي تخرجوا هما يلقاو اللي الادارات الكل دخلت لي زورديناتور دونك علقوا دبلوماتهم وما عملوا بيهم حتى شيء. لي زورديناتور وقت اللي دخلوا لادارتنا التونسيه هما وقتها من انفونسيون موجوده في العالم اجمع ومستعمله في العالم اجمع. لكن احنا قعدنا شادين صحيح في الاله الراقنه نتاعنا في اوراقنا في ستيلواتنا ما شفناش التغيير هذايا والليفولوشن اللي هي باش تجينا فاغ كامله موجه باش تجينا وباش تمسح برشا مهن اللي هي معرضه انها تتبدل وتتغير. دونك هما كي ما شافوش الفاغ هذه اللي جايه الفاغ مسحتهم معها. دونك اليوم ما عندناش حل اخر عندنا دو شوا ايفولوي و ديسباريتر. يا اما تطور وتواكب الموجه اللي جايتك والا تقبل انك تندثر. وفما خدم اليوم اللي هما معرضين اكثر من غيرهم انه 10 سنين القدام ممكن ما عادش نسمعوا بهم. نعطيكم مثلا البوستاجي ممكن 10 سنين ما عادش يدوروا بوستاجيه في حوم نتاعنا. اليوم في الادارات ولينا باش نستعملوا الايميل كوسيله اداريه معترف بها. ممكن قعدلنا كان الفاتورات تو بيانتو يوليو فاتورات هما بدهم يجونا باغ ايميل مع الموجه تو في العالم نتاع تنقيص اليوتيليزاسيون نتاع البابي باش ينقصوا لاباتاج نتاع الاشجار. دونك ممكن ياسر 10 سنين قدام نلقاو بعض المهن الاخرى كما البوستاجي ما عادش موجوده. فما مهن هشة مش هشة على خاطر الكنام والسيكوريتي سوسيال مي معرضة أكثر من غيرها أنها تتنحى من العالم. مي باغ كونتر الخبر الباهي اللي فما دي سيكتور فيتو اللي هما حياتيين للبشر ما همش باش يتنحاو كيما الصحة وكيما الفلاحة اللي هو السيكتور اللي باش نحكيو عليه اليوم. تبقى حتى ولو السيكتور ما يتنحاش فما مهن أكثر من غيرهم في نفس السيكتور معرضين انهم يتعوضوا بالروبوتيك. دونك يلزم ديما حتى ولو احنا باش نختاروا مهنه مستقبليه ولا باش نختاروا بروجي باش ننسيوه في المستقبل تكون عيننا على اللي صاير في العالم على خاطر هذاك هو اللي باش يحدد ما هي الا مساله وقت راه ويحدد شنو باش يصير هنا عندنا في بلادنا.
هذا دونك l'importance نتاع l'innovation. ماذا بيا نسألكم كلمة innovation شنو تعني لكم في كلمة؟ دونك جاوبوني في لي كومنتير كلمة innovation شنو تعني؟ نستناكم خاطر فما ديكالاج ما بين الصوت ولي كومنتير. في كلمة innovation شنية؟ شكون أول واحد باش يجاوب؟ عايشة مريم. شنو هي l'innovation؟ شنو تعني لك في كلمة واحدة؟ créativité قال محمد. شنو آخر؟ الشجاع الأول محمد. شكون آخر؟ اللي يجي على بالكم ميسالش. brainstorming جاوبوني. تحسين كوثر. شنو آخر؟ هذه جملة يا سلوى. أعطيني كلمة. هي حاجة مختلفة دونك اختلاف فيها تجديد. فما تجديد. تجديد أسمع. شنو آخر؟ قيمة مضافة أكرم. شنو آخر؟ أو بداو يخرجوا الكلمات اللي تعبر عن الانوفاسيون. باهي نوقفوا هوني مش مشكل. فما كلمات اللي احنا نخلطوهم ببعضهم وما قراب برشا لبعضهم مي احنا اون توندونس انه الانوفاسيون نتصوروها حاجه اخرى مي فما نيونس صغيره باش نحاول نوضحها اليوم. فالوريزاسيون سلوى وي باهي تجديد جزئي وكلي. اسمع الانوفاسيون نخلطوها مع الانفونسيون في العاده نقولوا انوفاسيون نقولوا انفونسيون ونخلطوها مع كرياتيفيتي. ديجا خرجتوها الكلمه. هو صحيح في البروسيس كامل فما كرياتيفيتي وفما انفونسيون وفما لينوفاسيون. النيوانس الصغيره هذيك باش نوضحها لكم انا توا. الكرياتيفيتي تصير au niveau des pensées à l'échelle des pensées. donc انت تخمم عندك une pensée créative اللي هي نقولوا احنا thinking out of the box. تخمم خارج الاطر العاديه باش تجيب une invention. تعمل une invention. donc l'invention هي اللي تجي من الكرياتيفيتي. من بعد مودرنيزاسيون. اسمع شكرا. من بعد une fois عندك l'invention شنو الفرق بين l'invention و l'innovation؟ الفرق ما بيناتهم الزوز اللي l'innovation c'est une invention qui a été adoptée par un marché. donc l'innovation هي invention لقات marché. elle a été commercialisée, industrialisée. نعطيكم أمثلة. مثال ليوناردو دافنشي عمل beaucoup d'inventions ماهمش des innovations. علاش؟ على خاطر في العهد متاعو هو ما كانتش لا تكنولوجي دو ليبوك مواكبه باش تنجم تاخذ لي زانفونسيون متاعو اللي هو مصورهم وتعملهم على ليشيل اندستريال وتخرج تبيعهم. دونك هو il a inventé تانغ à l'époque. صور برشا حاجات ليوناردو دافنشي وقعدوا à l'échelle d'invention. ils n'ont pas été innovés, ils n'ont pas été innovatifs. فما كلمة péjorative تتقال على البوينغ. بوينغ اللي هي un échec commercial مثلا. يقولوا c'est une invention ماهيش innovation على خاطر كي خرجت للمارشي ما لقاتش مارشي به.
دونك جوست باش يقزموا من البوينغ يقولوا سي اون انفونسيون. دونك هذا الفرق ما بين انوفاسيون وانفونسيون. نعطيكم في الفلاحه مثلا الانفونسيون اللي هي تري انوفونت على ليبوك اللي هو التراكتور. التراكتور خرج روسي اللي اكتشف التراكتور خرجوا عام 1881 à l'époque c'est une invention هايله révolutionnaire où elle a été industrialisée وخرجت لنا اليوم ولات حاجه عاديه. à l'époque وقتها خرجوا مازال حتى الموتور الاندستريال مازال مش موجود موتور فابور عملوا قبله. هو الموسانوس باتوز خرجت قبل التراكتور احنا نتصوروها من بعد بتاتخ انوفاسيون بارابور التراكتور ما هي لا هي خرجت عام 1934 الامريكان اللي عملها خذا فيها بروفي ووقتها سيتي اون انوفاسيون دو سيكل على ليبوك. توا ولاو حاجه عاديه عندنا احنا. دونك الفرق هذايا ما بين انوفاسيون وانفونسيون وكرياتيفيتي باش تعرفوا اولا اهميه الانوفاسيون على خاطر احنا كي اليوم باش نختاروا اون ايدي دو بروجي مهم انها تكون انوفاتيف ايدي مع ايدي مع ايدي. دونك كلهم فيهم الانوفاسيون نلقاو روحنا في الفلاحه نتاع غدو نوصلوا للاغريكولتور دو دومان اللي هي تتحضر من اليوم من افكار المشاريع اليوم. وهذاك علاش اليوم انا باش نحاول نعطيكم quelques idées de projet خاطر الفو سانسبيري. احنا اليوم في كونتكست نتاع كورونا فيروس اللي هو فرض علينا ان نقول كورونا فيروس كما تقول مدام ايناس نصري المديره التنفيذيه نتاع تمكين تقول يلزم من كل محنه نخرجوا المنحه. المنحه في كورونا فيروس اللي هو سي ان اكسيليراتور دينوفاسيون. اليوم الكورونا فرض علينا انه نستعملوا وسائل العصر اللي احنا فيه. هذاك علاش اليوم انا في ويبينار مانيش في سال دو فورماسيون ويبينار اون لين وفرض على الناس. تو نحكيو بعد في المجال نتاع الانوفاسيون باش نحكي لكم شويه على الانترنت دي زوبجي. فرض على الناس انها تعمل اكل مع تنقل بين المدن اللي قص. الناس اللي عندها لا فيرم كونيكتي سهلت عليهم عمليه جيستيون دو لا فيرم نتاعهم ما نسبقش الاحداث. دونك هذه اهميه انه تكون عندنا اون ايدي دو بروجي انوفونت على خاطر هيك الانوفاسيون هذيك هي البلو فاليو نتاعك اللي قالها اكرم قبيله. هي اللي في البي ام سي في البزنس موديل كانفا نتاعك كي باش تحط هيك البروبوزيسيون دو فالور باش تحط فيها الانوفاسيون نتاعك. هي اللي في الاناليز سوات وانت تعمل في ليتود دو مارشي نتاعك هذيك سترينث هذيك الفورس نتاعك الانوفاسيون نتاع الفكره نتاعك. هي اللي باش تقنع بها البنك باش تعطيك كريدي. هي اللي في البيتش باش تقنع بها لي انفستيسور باش يدخلوا معاك. وهي اللي باش تقنع بها الانكوباتور زاد اللي باش ياخذ المشروع نتاعك وباش يفورميك وباش يعطيك السبونسيون وباش يعاونك غراتويتمون. دونك لازمك تتميز هذيك اللي باش تعمل لك الديماركاسيون بارابور للي كونكورون نتاعك في مجالك. نرجعوا للانفونسيون. فما البروسيس دو كرياسيون من لانفونسيون باش يولي انوفاسيون باش يخرج للمارشي. عندك اون انفونسيون عندك اون ايدي انوفونت وما تنجمش طول تخرجها للمارشي نتاعك. فما حاجات اليوم مانيش باش نجم نحكي كل شيء راهو على البروسيس كامل خاطر مربوطين بوقت في الويبينار باش نحكي اهم الحاجات اللي يهزونا من ليدي حتىكش للانوفاسيون للبروجي للاغريكولتور دو دوما. وزاده باش نعطيكم شويه افكار خاطر يفو توجور سانسبيري الافكار والمجالات اللي اليوم تنجموا تتوجهوا لها فيها برشا انوفاسيون. دونك من لانفونسيون باش تخرج انت باش تمشي للانوفاسيون يلزمك تتعدى بالبروسيس نتاع التيست بروتوتيباج. غدوة عنا في نفس الصفحة نتاعنا فما ويبينار على البروتوتيباج ننصحكم احضروا فيه. دونك هنا زاده في الفاست تيست فما ناس تخلط ما بين ثلاثة مفاهيم تسمعوهم اكيد راكم سمعتوا بهم. فما البي او سي proof of concept فما البروتوتيب وفما الام في بي اللي هي minimum viable product.
شنو الفرق ما بين هذوما ثلاثة؟ أنت توا عندك اون انفونسيون يلزمك تستيها ساعة باش تتأكد اللي هي فيزابل وفيابل باش نجم تقدمها للانفستيسور، قدمها للمارشي نتاعك، للكونسوماتور، للناس اللي هما مهتمين بها. دونك أول حاجة تعملها هي البي او سي، البروف اوف كونسبت، ومش نيسيسيرمون راهو تعملهم ثلاثة، تنجم انت سا ديبون دو برودوي، سا ديبون دو سيرفيس اللي باش تعملو، سا ديبون الحاجة اللي باش تقدمها، تنجم تنقز البي او سي والبروتوتيب وتمشي ديريكتومون للام في بي. خلينا نعطيكم ايتاب باغ ايتاب شنو هما. البي او سي بروف اوف كونسبت هي تجاوبك على السؤال يا هل ترى البرودوي نتاعك هذا فيزابل وي او نو، مش اكثر. يا هل ترى يتعمل ولا ما يتعملش، وتقعد بينك وبين روحك، ماهيش حاجه اللي باش تقدمها. ممكن توريها للزيكسبير تكنيك اللي يخدموا معاك اللي هما باش يطوروها، لكن ما تخرجش للمارشي. اون فوا عملتك البي او سي اللي هي ما تتكلفش برشا، بامكانيات بسيطه، باقل ما يمكن من فلوس تصرف، تعمل بروف اوف كونسبت نتاعك، تتعدى للبروتوتيب. البروتوتيب ديفينيسيون نتاعو انك تشوف البروجي فيزوالمون. لكن الماكيت هذيك 3 دي هذيك نتاع الوربانيزم ونتاع لي اركيتكت، هذيك سي ان بروتوتيب. مثلا عندك اون ابليكاسيون موبيل، جوست توري التليفون، في التليفون توريها الفيزوال نتاعها، هاو لي ليان، ما فما حتى شيء، فماش كونتوني، لي ليان ما يخدموش، مي توريها كيفاش من برا الديزاين نتاعها. البروتوتيب يتورى، تنجم تتوجه به لل اي انفستيسور، تنجم تتوجه به زاد للمارشي نتاعك، للناس اللي هما انتريسي بيك. اون فوا كملت البروتوتيب تتعدى للام في بي. شنو هو الام في بي؟ الام في بي مينيموم فايبل برودكت. الام في بي يوريك البرودوي نتاعك وهو يخدم. مثلا يخدم bien sûr minimum d'options possibles, peut-être pas d'options du tout. Donc انت مثلا باش تعمل روبوتيك اون ريكولتوز، تعمل البغا ريكولتور هذاك اللي باش ينحي الغله وباش يحطها في البانيو، ما تستحقش الاكثر من هذا. لا اوبسيون ولا حتى شيء، نجموا حتى خيوطها يكونوا على بالك. ليسونسيال انك توري اللي راو البرودوي نتاعك يخدم وفيال. ما نعرفش اسكو ما عندي حتى غطور، ما نعرفش تسمعوا فيا ولا لا، اسكو واصله المعلومه، اسكو فاهمين ولا لا. انا ايناس ولا ريم ولا شكون من تمكين؟ الصوت واصل قبل ما نكمل باش ما نلقاش روحي نحكي وحدي. فهمتوا الكونسيبت نتاع البي او سي بروتوتيب والام في بي؟ كومبري سالوا باهي هاي البرشا. باهي باش نتعدى دونك اون فوا وضحت الامور هنا في البروتوتيباج في الفاز تيست، باش نعطيكم كيلكو زيكزامبل دو دومين اللي تنجموا تينوفيو فيهم، وديما تكون عندكم عين كما قلت لكم على العالم شنو صاير فيه. ديما شوفوا الناس وين وصلت، خاطر جايتنا الفاغ هذيك نتاع الانوفاسيون وباش توصل لنا، دونك كونوا نتوما لي بيونيي. واليوم الكوفيد عطانا اكسي فرض علينا انه نستعملوا لانفورماسيون بلانش اللي هي اكسيسيبل للناس الكل، اللي هي الانترنت. دونك شوفوا الناس شنو قاعده تعمل برا. والانوفاسيون راهي مش معناها تخترع انت حاجه جديده، راهو هي تجديد، معناها تنجم انت تاخذ حاجه موجوده وتبني عليها وتدبتيها للانفيرونمون نتاعك. باش نعطيكم اكزامبل في l'innovation هي adaptation, un ensemble d'adaptations
وزاد l'innovation elle répond à un besoin. Donc تشوف السوق نتاعك هنا شنو عندك comme besoin شنو ناقص فيه وجاوب على كل besoin هذاك بون innovation حتى ولو هي اخترعوها وموجودة في العالم تنجم أنت تجيبها وتبني عليها وتحسن حتى ولو هي invention أنت process نتاعك ينجم يكون innovant. مثلا نعطيكم exemple نتاع les rétenteurs d'eau polyacrylate de sodium. هذا البولياكريلات دو صوديوم هو اللي مستعمل هي invention موجودة innovation زادة commercialisée موجودة في les couches bébés تشد الماء. فما un ingénieur en pétrochimie موجود في المكسيك. المهندس هذا وهنا بربي خليني نحل القوس نتاع أهمية الانترديسيبليناريتي. كل واحد يجي من ديسيبلين يجيب السافوار فير نتاعو ويجيب معلوماته ويطور بهم سيكتور آخر. معناها مش مشكل مش لازم نيسيسيرمون يكونوا ديزاغرونوم اللي يخدموا الحاجة مي السينرجي هذيك تنجم تعطي حاجة مهمة برشا. دونك في المكسيك كما قلت لكم فما ان انجينيور ان بتروشيمي جاتو فكره قال علاش الانفونسيون اللي هي موجوده الانوفاسيون اللي هي البولياكريلات دو صوديوم علاش ما نستعملوش انا في الفلاحه باش يشد الماء ويوفر الماء للغاسين نتاع البلانت. لي زانجينيور اغرونوم اللي دايرين بيه قالوا له ليه شو تعمل انت الصوديوم ما احنا يقتلنا النبته ما نجموش نحطوه للي بلانت. دونك هو قال بيه اش عندكم نتوما في لي بلانت لي ماكرو اليمون اللي يفيدوا لي بلانت قالوا له ان بي كا مثلا قالوا اوكي دونك يولي بولي اكريلات دو بوتاسيوم. دونك خذا لينوفاسيون اللي هي بولي اكريلات دو صوديوم ورادها بولي اكريلات دو بوتاسيوم ولات ان هيدرو ريتونتور مهم على الاخر. علاش جربوا في الفاست تيست نتاعو جربوا في فيرم بيلوت وهنا كي جربوا في لي فيرم بيلوت لي فيرم اكاديميك فيرم بيلوت موجوده في المكسيك جربوا على المايس اللي هي كولتور مهمه برشا في المكسيك وعندهم مشكله كبيره نتاع سيشخاس. دونك هو جاب البزوان هذاك نتاع مشكله الماء وجاب فكره نجم تحل لنا المشكله نتاع الماء هذيك. كي جربوه على المايس الغوندمون تعدى من 5 طن الهكتار في عام تعدى 21 طن الهكتار. الايكونومي نتاع الماء ما نحكي لكمش 80% ايكونومي. دونك شوفوا لينوفاسيون هذيا بسيطه على الاخر جا نحى الصوديوم حط بوتاسيوم ولات فك الريزوسفير هذيك نتاع البلانت ليسباس نتاع لي راسين ولاو يشدوا الماء. دونك تولي ما تستحقش ما عندناش البيرت هذيك باغ لي سيفاج اللي يضيع لنا الماء يمشي في التراب ويضيعوا لي زيليمون نوتريتيف بالعكس. لكن البوتاسيوم بولي اكريلات دو بوتاسيوم اللي هو يدوم تقريبا 5 سنين في التراب مده 5 سنين هو يغذي في النبته وهو يسو ديزانتيغر يغذي في البلانت ويعطي فيها في البوتاسيوم. دونك نون سولمون حللنا مشكله الماء مي اون بلوس نقصلنا بصفة غريبة في لي زاموندمون اللي نعطيو فيهم في البوتاسيوم. لينوفاسيون ما وقفتش غادي سي اون شين. جا واحد فرنساوي اسمه فيليب دي جورنو قال انا خذاك ليدي دو يعيشك سي هزي خذاك ليدي هذيك نتاع البولي اكريلات دو بوتاسيوم وزاد عليها سيلولوز وزاد عليها دي زونغري اورغانيك ولا اسمها بوليتير موجوده تو سي اون انوفاسيون معروفه وفي ال5 سنين الاخرين هذه جديده بالكل. دونك البوليتير هذه اون انوفاسيون كبيره برشا في المجال الفلاحي. علاش؟ على خاطر كي تحط انت البوليتير في الحفره نتاع البلانتاسيون نتاع الشجره نتاعك البوليتير كأنك حطيت للنبته بير وبيتمونه عندها سيلولوز عندها لي زونغري اورغانيك عندها الماء. دونك عندها البريز ماك الحفره نتاعها من الغيزوسفير ما تمشيش لبرا. دونك تاخذ من الداير بيها كالسباس اللي داير بيها تاخذ لي حاجتها بيه. دونك تصوروا بالريفولوشن هذه اللي صارت
باش نوليو نجمو نزرعو نامبورتو حتى في الصحراء. ما عادش يهمنا التراب اللي داير بينا نوعيته. البلانت عندها ما يكفيها في الاسباس نتاع الريزوسفير نتاعها او اليمون نوتريتيف. وتصوروا مدة 5 سنين قديش ينقص علينا المشكلة نتاع المان دوفر اغريكول اللي هي ماهيش متوفرة، واللي احنا يلزمنا معناها كونستامون نزيدوا الماء ونزيدوا لي زونغري، والماء شطرو ضايع ماشي في التراب. دونك شفتوا كيفاش من شان نتاع ان انسامبل دينوفاسيون وين ينجم يوصلنا لأنا درجة. واحنا عندنا مشكلة كبيرة في الماء، تعرفوا ما يخفيكمش اللي في الفلاحة في تونس عندنا مشكلة كبيرة نتاع ماء، وهاكم تشوفوا السنة كيفاش عندنا لي بريسيبيتاسيون وخروا، دونك ديكالاج كامل باش يصير باش يتأثر موسم الحبوب مالوغوزمون. دونك يلزمنا نلقاو حل للمشاكل الماء هذيا اون انوف في الدومين هذايا نتاع الماء. عندنا في تونس راهو فما لاغريكولتور اوربان يلزم نخمو فيها اكثر شويه خاطر تحل لنا برشا مشاكل الماء. كي نقولوا اغريكولتور اوربان مش معناها ان الفاج اوربان نتاع بقرات وياكلوا في الخبز في وسط الديار، في لا، نحكي على الهيدروبوني، نحكي على الايروبوني، نحكي على الاكوابوني. باش نرجع لكم هنا جاوبوني شنو تعرفوا عليهم هذوما الثلاثه لي تخوا كونسيبت، تعرفوا الفرق بيناتهم ولا لا؟ نستناكم الديكالاج نتاع لي كومونتير بالطبيعه. شنو تعرفوا على لي تخوا كونسيبت هذوما؟ هيدروبوني، ايروبوني، اكوابوني. قولوا لي تعرفوا. يا عايشة نادية. شنو تعرفوا على الهيدروبوني حتى ولو واحدة فيهم برك؟ اللي ما يعرفش يقول نو، ما نعرفش. كالعادة شكون الأول اللي باش يجاوبني؟ أخسر كولتور أخسر. صحيح صحيح يا سلوى. عطيو حتى ديفينيسيون نتاع اللي تعرفوها فيهم باش نوضح لكم الفرق ما بين الثلاثة خاطر يشبهوا لبعضهم برشا. نو فماش لي ريبونس. باهي دونك خلينا ناخذ وقتي شوية ونفسر لكم الفرق ما بيناتهم. كما قالت سلوى سي ان مود دو كولتور اور سول. اش معناها اور سول؟ معناها احنا اليوم التراب ولينا نتعاملوا معاه كسبسترا ما عنده حتى أهمية غير انه يشد لنا النبتة في بلاصتها. دونك نجموا نعوضوا التراب نعوضوه بأي حاجة أخرى نجم تشد النبتة كما لي بي دارجيل ولا بي دو بيرليت تشد لنا البلانت في بلاصتها، واحنا لي زيليمون نوتريتيف نعطيوهم بصورة مباشرة للي غاسين والا للي فوي. توا شنو الفرق ما بين هيدروبوني، ايروبوني واكوابوني؟ الهيدروبوني هي انه النبته تكون لي غاسين نتاعها في وسط الماء، والماء فيه لا سوليسيون نوتريتيف، فيه لي زيليمون مينيرو اللي حاجتها بهم النبته، وفيه زاده الدويات اذا حاجتنا بمقويات ولا دويات يتحطوا في الماء هذاك ويمشيو في سيركوي فيرمي، دونك ينقص لنا برشا من بيرت نتاع الماء. الايروبوني هي نوع من الهيدروبوني، لكن لي بلانت سامحوني لي غاسين في الهواء
ماهمش في الماء وفما un système de propulsion نتاع ماء. Donc les éléments minéraux sont injectés على les racines نتاع البلانت. فما minuteur واحنا نحددوا قداش في قداش on injecte on propulse par pression avec les éléments minéraux. Donc يزيد ينقص الاستعمال نتاع الالكتريسيتي خاطر ما عادش بومباج وهي الماء يدور à longueur de journée يولي لنا وقت يخدم البومب تخدم كان فك الوقت هذاك اللي باش تعمل فيه البروبولسيون. L'aquaponie احنا نراوها comme une invention récente alors que هي ماهيش une innovation récente. هي يعرفها الانسان القديم وفما ما يثبت اللي هي كانت مستعمله في chez les asiatiques في الغيزي بيسيكولتور كانوا يستعملوها قبل وحتى عند les aztèques في الامريك اللاتين معروفه ومستعمله تقوم على concept نتاع السينرجي. دونك التعاون ما بين دو زيتر البلانت تعمل بيوريفيكاسيون نتاع الماء اللي تهبطوا في الاكواريوم ومن اللوطه فما اكواريوم الفاج نتاع حوت اللي هو يستغل الماء بيوريفي اللي تهبط له من البلانت والديجيكسيون اللي تخرجها ليمون اورغانيك هذاك تتغذى منه النبته. دونك هذا الكونسيبت نتاع بالضبط اسمه pulvérisation نتاع ماء في les racines de la plante exactement. دونك هذايا الفرق ما بين لي تخوا كونسيبت هذوما نتاع هيدروبوني ايروبوني واكوابوني. هذوما تنجموا تمشيو فيهم دي لاغريكولتور اوربان راهي ان سيكتور بورتور تو فيه برشا انوفاسيون فيه برشا مهم برشا للماء نتاعنا سيكتور نتاع الماء ويحل لنا مشكل الماء. عندنا مشكله اخرى نتاع مسالك التوزيع. اليوم عندنا مشكله نتاع انه الفلاح يوصل البرودكسيون نتاعو للكونسوماتور فينال. كي انت تولي تعمل البرودكسيون نتاعك بحذا المارشي فوق السطوحات في الديار تولي منك للمارشي نتاعك غير. وعندنا تجارب راه موجوده في تونس ماهيش حاجه انوفاسيون قاعده كان برا. راه عندنا موجوده في الجيوتيرمي في السود قاعدين يعملوا في الشعير المستنبت ويعملوا في السيريكولتور موجوده في خليني نسمي خاطر يسون انوفون. دونك باش نسمي لكم بعض المشاريع باش بور لوي الخدمه نتاعهم اللي قاعدين يخدموا فيها وزاد باش نتوما اللي حاب يعمل ستاج ولا يحب يزيد يسترشد يزيد يستنفع عليكم بال الانترنت وعليكم يفوا يتحل الكوفيد الوباء هذا ان شاء الله ما يطولش معنا نجموا تلانسيو مشاريعكم. دونك عندنا كما قلت لكم لا فيرم اوربان اللي هي ايبرجي في اللينات في البيبينيير دي زونتربريز اغريكول اللي موجوده في اللينات. فما زاده تونيزيا اكوابوني اللي هي الفيرم بيلوت نتاعها موجوده في جي دي سيدي عمر. دونك هذوما لي زيكسبيريونس فما اكسبيريونس مزيانه زاده حكيو عليها برشا اللي هي لو بوتاجي اوربان جرين نتاع لو بي سي اللي تعملت في وسط في السونتر فيل فوق السطح نتاع لو بي سي. دونك هذوما تجارب مزيانه برشا وتنجموا vous inspirer منهم وتعملوا مشاريع مماثله و vous innover زاده pour vous démarquer تنجم تزيد تحسن حتى في البروسيس تكون الانوفاسيون نتاعك. فما مجال اخر زاده بخلاف لاغريكولتور اوربان مهم زاده انكم تمشيو فيه توا في الانوفاسيون اللي هو اليوم في العالم نحكيو على لا 5G لا نوفيل جينيراسيون 5G والانترنت دي زوبجي والاي او تي. دونك سيغتينمون راكم بديتو تسمعوا في حاجات كيما هكا. هذوما ils vont créer من هنا 2035 22 millions d'emplois. La 5G ou la réalité augmentée ou l'IoT, Internet des objets, راهو création de 22 000 emplois. شوفوا الكرياسيون de valeur اللي باش تصير بالدخول les innovations هذوما. احنا نجموا نستنفعوا منهم في الفلاحه. نجموا نخدموا لي كابتور هذوكم لي زوبجي كونيكتي تولي اسمها سمارت فارم.
معناها لا فيرم انتيليجنت لا فيرم كونيكتي. وكما قلت لكم قبيله هذا التنقل ما بين المدن اللي تحسرت الناس ما عادش تنجم تمشي تطل لك المونيتوراج ولا صعيب انه يمشي يشوف الفيرما نتاعو سوغ بلاس يتفقدها ما عادش ينجم يمشي قد ما يحب. الناس اللي عندهم سمارت فارم ما تقلقوش مع الكونفينمون مع الحكايه هذه خاطر هو عنده على تليفونه تجي المعطيات الحينيه حينيه على الثانيه نتاعو. هذه أهمية إنه تمشيو في السمارت فارم والأغريكولتور انتيليجنت. فما لي كابتور مثلا لي كابتور نانوميتريك دو ديامتر اللي هما يحسبوا لي فارياسيون دو ديامتر على لي بلانت باش تشوف البلانت هل ترى في حالة ستريس هيدريك ولا في كونفور هيدريك باش تعرف وقتاش تسقي بالضبط. فما خليني زيد نعطيكم اكزامبل نتاع بروجي في تونس. عندنا لا سوسيتي اي فارم اللي هي ديفلوبيت سامحوني اي فارمينغ لا سوسيتي اسمها ديفلوبيت اون ابليكاسيون موبيل اسمها ثانيه وعملت زاده اون بلاتفورم اسمها فيتو. دونك لابليكاسيون موبيل خرجت ساعه ثانيه باش تتبع لي مالادي دي بلانت à distance وبعد الفيتو تحسب لا دوز ديريغاسيون النيسيسير للنبته. بالطبيعه تحسبها بمعطيات علميه خاطر اللي وراها الاي فارمينغ ناس خارجين من البحث العلمي الفلاحي دونك تحسب بالمعطيات العلميه كما كاسي كولتورال كما لي فابو ترانسبيراسيون بوتنسيال اللي نحسبوا بهم احنا لو ستريس هيدريك دو ميدي ولو ستريس هيدريك بصفه عامه. فما زاده دونك عندنا المعطيات على في الفيرم بيلوت وصلوا ل 40% ايكونومي نتاع ماء و25% ايكونومي نتاع بومباج نتاع ستيك. دونك مهمه راهو 25% مش شويه راهو انه يعملوا ايكونومي في الفلوس اللي خلصها الفلاح في الستيك الكتريسيتي نتاع ماء نتاع بومباج. فما زايره سوليوشن زايره سوليوشن يعملوا ديفلوبمون دو لوجيسيال دو جيستيون دو فيرم. هذايا ديفلوبمون دو لوجيسيال راه مهمين اليوم انه انجير بور لا بون غوفرنانس. وانا حسب تجربتي في المانجمنت بور اون بون غوفرنانس دان بروجي راه يلزم نحكيو على حاجه اسمها لي انديكاتور دو بيرفورمانس. مادام في الفلاحه عندنا برودكسيون عندنا روندمون يلزم يكون عندنا اللي نسميوهم لي كي بي اي. يلزم يكون عندنا لي انديكاتور دو بيرفورمانس باش نفيقوا وقت اللي تصير لنا كشوت اون انتيسيب باش الروندمون ما يتيحش en temps réel. Donc on anticipe ونعرفوا روحنا هل ترى ماشيين في الصحيح في ثنيه صحيحه والا يلزمنا اون اجوست. نعرف الواقع نتاع السيكتور اليوم 80% من الفلاحه فلاحه صغار. لي تيغ سون مورسولي كي نقولوا فلاحه صغار رانا نحكيو على اقل من 10 هكتارات. الناس اللي ما عندهاش امكانيات باش تعمل توا انفستيسمون في هذه لي كابتور والاغريكولتور انتيليجنت وبونجور بسمه والحكايات هذه الكل لي زينوفاسيون هذه الكل. لكن تبقى فما حلول اخرى مش لازم ندخلوا فيهم مش موضوع الواحد نتاعنا الويبينار نتاعنا اليوم. لكن حلول اخرى تخلي الفلاحه ينجموا يكون عندهم بوسيبيليتي انهم يزانفستيس في الانوفاسيون خاطر تشوفوا سور لو لون تيرم راهو الانوفاسيون يرجعوا حقها. شوفوا هكا تو مثال اي فارمينغ وقت اللي تقول راهو عندي 25% ديكونومي نتاع سوم الالكتريسيتي راهو ماهيش شويه سور لو لون تيرم. فما زايره سوليوشن قلت لكم تعمل ديفلوبمون دي لوجيسيال دو جيستيون دو فيرم اللي يلزم نبعدوا اليوم على الورقه والستيل ولا ممكن حتى ما يعرفش قداش الفلاح تكلف له قداش شري داب قداش شري امونيتر قداش بيان كانوا مقطوعين سنه قداش صرف على الدويات ما يعرفش في الاخر اسكو الكو دو برودكسيون اذا تحسبوا له اليوم ممكن طيب يبدل الخدمه. تجي تشوف يلقى روحه خاسر من بعد كي يبيع الريكولت نتاعو يلقى روحه خاسر خاطر هو صرف عليها برشا ماهوش فايق. دونك هذه أهمية إنه لي لوجيسيال دو جيستيون دو فيرم. فما يعملوا البيلوتاج دو فيرم يعملوا كارتوغرافي زاده
ويخدموا على الروبوتيك. باهي أتو نجاوبك يا محمد من بعد. توا بالنسبة لي درون، أكيد راكم سمعتوا الكل وزارة الفلاحة تدخل في لي درون وتجيب في ديزازياتيك يعملوا في فورماسيون على لي درون، أكيد راكم سمعتوا. شنو هي أهمية إنه تجيب لنا اليوم وزارة الفلاحة تجيب لنا لي درون؟ وشنو هما لي درون وشنو باش نعملوا بهم احنا لي درون؟ فما سوسيتي في إسبانيا، السوسيتي هذيا اسمها سمارت رورال، مولاها ستارت اب، هي ماهيش سوسيتي، هي صغيرة مازالت كي بدات. مولاها إلى انفستي في لي درون، دونك يصنع لي درون. الدرون فيه كاميرا ملتي سبيكترال من اللوطة تخدم بنفس الكونسيبت نتاع تيلي ديتيكسيون ساتيليتير. دونك يتعدى الدرون على البارسيل، دي بارسيل نحكيو على دي سنتين ديكتار، لي بارسيل الكبار اللي المونيتوراج نتاعهم بالفني المختص صعيب ياسر، مش باش ينجم يدورهم الكل نتاع غراند كولتور. دونك يتعدى الدرون يعمل غاتيساج دو لا زون كامله نتاع كي التراكتور يمشي ويجي يعمل غاتيساج ويشوف المشاكل وهما مازالوا اليتا دو كلوستر. دونك يشوف اذا عندك مالادي دو بلانت يرى البلاصه بالضبط، دونك لانترفونسيون انت تمشي لها ديريكت بالجي بي اس وتسيب ليك البلاصه هذيك اللي عندك وتداويها قبل ما توسع وتولي مشكله كبيره. يشوف الستريس هيدريك يراهم لي زون دو سيشريس، دونك تعمل اجوستمون انت للانتروتيان اذا فما للسيستيم ديريغاسيون نتاعك. يعمل يحسبوا البيوماس نتاع البلانت، يحسب الكومبوزيسيون تاع التراب، دونك يفيق وقت اللي عندك كارونس قبل ما تصير الكارونس هو يفيقك راهو البلاصه المعينه هذيا ناقصها ازوت، ناقصها بوتاسيوم، ناقصها فوسفور. دونك تمشي ديريكتومون تحط لونغري اللي حاجتك بيه بالدوز اللي حاجتك بها في البلاصه هذيك اللي ناقصه فيها الكارونس. سمارت رورال الوقت اللي بداو، على اول ما بداو يظل عندهم 5 4 سنين هكاكا، كي بداو كانت غاليه التكنولوجي، سوم لي كابتور والدرون كان غالي. توا سمارت رورال في عام الشيفر دافير نتاعها اتريبل، تعدى التريبل في عام، وولاو كيما تكري تراكتور تكري درون. دونك بالساعه وبالهكتار هو يعطيه سومو توا تقريب 10 أوروات الهكتار، تصور معناها 10 أوروات يعمل لك يتعدلك على هكتار. شوفوا المنفعة اللي تجي وراها ال10 أوروات هذيا اللي باش يخلصهم الفلاح. هذا كونسيرنون لي درون. توا باش نتعدى الحاجة أخرى مهمة برشا في الانوفاسيون اللي هو السايد إيفكت ولي زونجو دو الانوفاسيون. خاطر كي تعمل انوفاسيون راهو مثلا لي زو جي ام وقت اللي خرجوا ولي سيمونس ترانسجينيك سيتي اون انوفاسيون وسيتي اون ريفولوسيون. توا عندنا مشكلة وعندنا كونتروفيرس كبيرة وعندنا ايتيكمون معناها نحكيو على لي زو جي ام، ناس معترضة على لي زو جي ام، وتوا الكادر اوروبيان ماشي يصعب على لي زو جي ام. ليكوس نحات جمله ما عادش اوكان ريكور لي زو جي ام. الرويوم-اوني مازال شويه يسون بلو سوبل، اما مع البريكسيت توا باش يوليو يتخلصوا ما يسو ليبر من الكادر اوروبيان من ليجيسلاسيون اوروبيان، دونك باش يوليو بلو فافورابل. احنا لازمنا نعرفوا مع شنو باش نتعاملوا في تونس. يلزم نقولوها راهو بالنسبه لي زو جي ام ما نحبش نطول في باش ناخذها كم اكزامبل نتاع حاجه ايتيكمون ماهيش لينوفاسيون اللي تنجم تخلق لنا كونتروفيرس. دونك هذاك علاش ديما لازم نغزروا لبعيد كي نختاروا لي بروجي نتاعنا. مانيش باش نحكي على الكونتروفيرس نتاع لي زو جي ام، اما لازم نعرفوا اللي اليوم الريشيرش في لي فاريتي نتاع السوجا ولي فاريتي دو تريفل اللي هما ادابتي للشونجمون كليماتيك اللي صار في العالم مازالت متواصله، واللي اليوم حتى كان ماناش ناكلوا احنا كبشر في الاليمونطاسيون هيومان، حتى كان ما عندناش راهو كيلكو بار قاعدين ناكلوا في لي زو جي ام.
على خاطر أغلبية الماكلة اللي ماشية العلفة اللي ماشية للكونسوماسيون أنيمال راهي أغلبيتها أوجين دونك هكا ولا هكا ما عندنا وين هاربين دونك هذايا جوست بور باسي اما يلزم نعرفوا اللي توا العالم متغيرات العالم اللي يلزمنا اون سادابت ليهم ونكونوا بلو فليكسيبل راهم ماشيين في ليتيك اليوم فما اجندا دو ديفلوبمون دورابل الاجندا دو ديفلوبمون دورابل 2030 اللي هو بدا من عام 2016 الاجندا هذايا يقول اللي فيه 17 اوبجيكتيف باش يخدم عليهم العالم اجمع حتى يكش 2030 17 اوبجيكتيف اللي همنا فيهم اللي باش يخدم على الانوفاسيون وباش يخدم على اون كونسوماسيون اي برودكسيون ريسبونسابل دونك اليوم تنجموا فوز انوفي تدخلوا في اللي نسميوها احنا لونتربرونيا فيغ في لاغريكولتور ايكو ريسبونسابل تدخلوا في الديفلوبمون دورابل اللي هما ينقصوا في تعرفوا اللي اوروبا بالنسبه لاي انسان فيكم باش يتوجه للمارشي اوروبيان ولا المارشي انترناسيونال راهو الكادر اوروبيان ولا ياسر بوانتيو على لي ريزيدو دو بيستيسيد دونك نتوما يلزم تعرفوا اللي بخلاف الكونسوماتور التونسي معناها المهم انه نخموا في صحه الكونسوماتور التونسي باش نتوجهوا له لكن راهو اذا باش تتوجهوا لدي مارشي اترونجي راهو اليوم صعب برشا ولاو في لي ريزيدو بيستيسيد وماشيين ويتوجهوا اكثر للاغريكولتور اللي هي البريزيرف لي ريسورس اللي تستعمل لي زينيرجي رينوفلابل دونك امشيو اكثر للاغريكولتور ريزيليونت كيما البيرماكولتور مثلا كيما لاغريكولتور انتيغري éventuellement حتى كان مش بيولوجيك حتى l'intégrer au moins باش تبداو فيك الفاز نتاع الكونفرسيون للبيولوجيك دونك خموا ما تقعدوش الدويات او ترانس حتى اللي عنده بارسيل معناها بارسيل هو بروجي ما يتسميش انوفون لكن ينجم البروسيس دو جيستيون نتاعو يكونوا انوفون يكونوا ايكو ريسبونسابل donc il faut innover pour le bien-être de la planète ou conserver les ressources تستحفظوا على لي ريسورس سورتو لي ريسورس نون رينوفلابل كيما الماء كيما التراب كيما تستحفظوا عليهم لي جينيراسيون فيوتور دونك ما يصيرش ايبويزمون دي ريسورس تام وكامل وحتى باش تتوجهوا للمارشي اترونجي راهو باش تولي فما مشكله صعب اكثر انه تتوجهوا وقت الاكسبور للمارشي اترونجي Donc, pour conclure, نحب نقول لكم شنو تخليو في مخاخكم سامحوني من الويبينار هذايا خليو اللي vous pouvez vous inspirer من التجارب اللي في العالم vous pouvez innover العالم فيه مليارات التجارب ومليارات لي زينوفاسيون اللي تنجموا تاخذوهم تنجموا فو لي زادابتي للميليو نتاعنا وتنجموا تحسنوا فيهم وتنجموا تبنيوا عليهم كيما ليكزامبل اللي حكيت لكم عليه قبيله نتاع البوليتير اللي هو خرج من بولياكريلات دو بوتاسيوم خليو ديما عندكم عين على اللي صاير في العالم مهم برشا باش وقت اللي الانوفاسيون تحضروا فلاحة غدوه تحضروها من لي زيدي دو بروجي اللي عندكم اليوم اختاروا دي زيدي انوفونت الانوفاسيون راهي هي تو ديمارك من الكونكورون نتاعك هي اللي تقنع بها الانفستيسور الانوفاسيون تاع فكرتك تاخذ بها بخي بسهوله تامه وتقنع بها ان انكوباتور بسهوله تامه راهو الانوفاسيون هي طريق للافنير للمستقبل ماهيش مش اليوم راه مستقبل صحيح باش يتبنى اليوم لكن يلزم تغزر الفيابيليتي نتاع البروجي نتاعك يكون بروجي يدوم ويقعد ويتطور وقابل انه يسانسير دون لا دوري مش حدو عامين ولا ثلاثه يعيشك يا هاجر نحب في اخر الويبينار نشكر تمكين اللي عطاتنا الفرصه هذه لازمنا باش نشكروهم اللي خلاونا نعملوا الويبينار على الباج نتاعهم ومديرته التنفيذيه ايناس نصري يعطيكم الصحه غدوه ايناس تلقاوها بعدينا راهو باش تحكي لكم على كومون ريستي موتيفي en période de crise كيما الكورونا فيروس دونك اقعدوا ما تسكروش الويبينار بعدي مع مالي ساعتين باش تكون ايناس نصري اون ليني
مدة جمعة حتى ال 21 على باج تمكين، راهو عندكم كل يوم بروجرام. هذه لا سومين مونديال دو لونتربرونيا، بديت بيا انا في تمكين، ومازال كل يوم عندكم برنامج نتاع 2 3 4 ويبينار، تبعوهم راهم مهمين برشا. كما قلت لكم بروتوتيباج تلقاوها على الباج نتاعنا غدوه. شنو اخر؟ اللي عنده سؤال يعيشك يا محمد، اللي عنده سؤال تقني في الفلاحة وإلا سؤال في الانتربرونيا ولا في الاجري بزنس، أنا تلقاوني على الجروب اسمه أجري هيلب، وإلا على الباج بروفيسيونيل متاعي باسمي أمية ماجري. فوالا هكا نكون كملت. كان عندكم سؤال يخص ما عادش عندنا وقت، احنا وصلنا للوقت نتاع الويبينار. كان عندكم ناخذ سؤال ولا اثنين إذا عندكم أسئلة لكن تخص أعيشكم لينوفاسيون، خاطر الأسئلة التقنية في الفلاحة خليوها لي للجروب. عايشك محمد، ناخذ سؤال ولا اثنين إذا عندكم. اللي ما عندوش سؤال يقول لي شنو رايه في الويبينار مثال. المهم تكون فما انتراكسيون، خاطر ما نعرفش قداش من واحد يتبع فيا. ما فماش سؤالات. والله ذاكر كامل حاضر. عملت فورماسيون كاملة على البزنس بلان، مش نتاع اون اغريكولتور مي بزنس بلان لونسمون دان نوفو فيرجر، اللي ان جينيرال راهو احنا كلمة نفلح انا ما نحبهاش، من كلمة نفلح معناها راواني، لكن يعيشك يا محمد. لكن البزنس بلان مهم برشا ياسر. البزنس بلان كانفا، والبزنس بلان ما نجمش نعملو في فورماسيون، لكن انا عملت البزنس موديل كانفا بلوتو، اللي هو بالكون فيو للبزنس بلان. بزنس بلان هذاك توجهوا لي كابيني اللي يعملوا لي بزنس بلان، خاطر ياخذوا وقت، ما نجمش ولا توجهوا للمعهد المؤسسات ولا توجهوا للسيف فورماسيون سيف في الفضاء المبادره. هذوما اللي يعملوا لكم لي بزنس بلان. باغ كونطخ انا عملت اون فورماسيون بزنس موديل كانفا في الاغريكولتور. هذيا توا توفى الازمه ونهبطها تولي بريزونسيال، خاطر يلزمها انتراكسيون ويلزمها حضور. يعيشك يا سيدي، يعيشك، ميرسي عليك. باهي اذا ما عندكمش سؤالات نشكركم اللي قعدتوا معايا مده ساعه وشويه. يعطيكم الصحه وكملوا احضروا في السيمين مونديال دو لونتربرونيا باش تلقاو برشا حاجات تهمكم. بسلامه.